كان رسول الله أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل، وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن. فلرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أجود بالخير في رمضان من الريح المرسلة. رواه الإمام البخاري في صحيحه. الله أكبر، الله أكبر. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك. اللهم يا مثبت القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا